بلاد في الدنيا تبكيك الذكرى، ذكرى بالبصرة مملكة كانت في عهد يتجلى بوصوف الأرض البصرية. هي أمي وأبي، البصرة من عبق التاريخ، كلمات تذرفها دمعا حين ترى ما وصلت إليه بندقية الشرق أو فينيسيا الشرق، بلاد الأنهار الحبلى بالزمن العربي الأول. لكن شبابك اليوم يبكي عليك على أرض مئات الأنهار، تشبع عينيك اليوم بأجمل مدن الدنيا، تستذكر تاريخ سمتش السبور. قالوا بالمثل بعد خراب البصرة حتى الشناشيل توشك على الرحيل. خذ نفسا عميقا أو جفف دمعك، فسمتش السبور بالبصرة نكهة أهله وزواره، في البصرة نهر العشار والسيبة والفاو. هل تذكر عبد الواحد عزيز صاحب الميدالية البرونزية الأولمبية الوحيدة في روما عام 1960؟ لك الحق أن تفخر بها، ترفع رأسك عاليا، تردد مركب هوانا من البصرة جانا. مركب هوانا من البصرة جانا. هذا الحاضر المؤلم تحكي قصته فتاة لفتاة وشاب لشاب، ومغترب عن البصرة غاب، وبعض ما فيها اليوم خراب في خراب، حتى أن الملعب تركه لاعبوه ولعبت في البصرة أيام سود. يا بلد النخل وخارطته، في البصرة ملايين النخل، وأنت تحن إلى تشراديغ التمر، تملأ عينيك فؤادا للنخل وزارعه من عرق البصري الأول وحتى اليوم. يا الله، تقول بملء الفم، يا بصرة يا أجمل شرق في الشرق، وأجمل نهر في الأنهار، وأجمل دار. أن تروي ظمأك بعرق سوس، كان العراق يصدر 96% من احتياجات العالم الطبية للعرق سوس حينها. لكن ما رأيك أن تتوقف في محلة الباشا؟ قد تتنهد وجعا على وجع، لكنك تفرح من قلبك حين تتذكر من أجدادك أن حلاوة خضر الياس لو شايف شلون يسوونها. تعود للذاكرة الأولى، تتذكر حلاوة أبو الخصيب وطريقة أبو الخصيب الزجزاج. تذكر قهوة البدر أو فرسم في أنفاسك شط العرب، والبصرة أكبر من أكبر جميلات الدنيا، تجمع حبا بين دجلة والفرات. وجيل اليوم القادم من جيل البصرة الأول عمره مؤرخ بشجرة آدم. دم البصرة غالي، والشعب البصري غالي، واللحن البصري مقهور، في البصرة أنفاس العراق، وجه الزمان. وكيف يكون للحياة مذاق إن لم تكن زرت البصرة يوما؟ في البصرة تبصر أجمل دنيا وأجمل تاريخ. في البصرة أيقونة نهر جيكور، شاعر البصرة والكوكب، وصف الجمال بالجمال ذات يوم. فقال بدر شاكر السياب: وفي العراق جوع، وينثر الغلال فيه موسم الحصاد، لتشبع الغربان والجراد، وتطحن الشوان والحجر، رحا تدور في الحقول حولها بشر. مطر مطر مطر.